تجربة الكشف عن الشق الحامضي الكبريتيد في الأملاح الغير عضوية. اختر الملح كبريتيد الصوديوم من قائمة الأملاح. الملح عبارة عن رقائق صفراء. ضع كمية صغيرة من الملح في أنبوبة اختبار، ثم يضاف 1 إلى 2 مليلتر من الماء، ثم يتم فرك الملح باستخدام عود زجاجي. لاحظ ذوبان الملح في الماء. ضع كمية صغيرة من الملح في أنبوبة اختبار عن طريق ملعقة، ثم أضف قطرات من حمض الهيدروكلوريك المخفف، ثم قم بفرك الملح باستخدام عود زجاجي. لاحظ ظهور رائحة مثل رائحة البيض الفاسد، ثم قم بوضع ورقة خلات الرصاص عند فوهة الأنبوبة. لاحظ تحول لون ورقة خلات الرصاص إلى اللون الأسود. يتم التفاعل على النحو التالي: يتفاعل ملح كبريتيد الصوديوم مع حمض الهيدروكلوريك المخفف وينتج ملح كلوريد الصوديوم، ويتصاعد غاز كبريتيد الهيدروجين والذي يتفاعل مع خلات الرصاص، ويتحول لون ورقة خلات الرصاص إلى اللون الأسود نتيجة تكون كبريتيد الرصاص. ضع كمية صغيرة من محلول الملح في أنبوبة اختبار، ثم أضف قطرات من كاشف نترات الفضة. لاحظ تكون راسب أسود من كبريتيد الفضة. ضع كمية صغيرة من محلول الملح في أنبوبة اختبار، ثم أضف قطرات من كاشف خلات الرصاص. لاحظ تكون راسب أسود من كبريتيد الرصاص. ضع كمية صغيرة من محلول الملح في أنبوبة اختبار، ثم أضف قطرات من كاشف نيتروبروسيد الصوديوم. لاحظ ظهور لون بنفسجي لمركب معقد من الحديد. بهذا يكون تم التأكد من أن الشق الحامضي للملح هو الكبريتيد.